ناصيف، خبرنا كيف كانت اليوم مشاركتك بالبرنامج؟ كثير منيحة، انبسطت كثير. حبيت مشاركة دادو معك؟ كثير. يلا.